أنا خالك، أنا ابنك، أنا أمك، أنا سي السيد.
وسيد يا سيد، سيد يا سيد. لسه السيد بقى ده خليه قاعد عند امه. هيا يا بنات هتغنوا لنا ايه دلوقتي؟ وده برضو سؤال والشحرورة موجودة، قسم واحنا نغني. طرف شاورلي شاورلي عليك، حكم الهوى ماشي، حكم الهوى ماشي. يا جدع لو كان الجدع هو الذكر عند الولادة يبقى الجدعان كتير، انما بقى الجدع اللي يقف يستنى حاجة غير الإشارة بتطير يبقى لا مؤاخذة. يبقى لا مؤاخذة حاجات كتير. مساء الخير. الحدوته دي ولا حواديت السيمه، صفحه متاخده من روايه رومانسيه للمراهقين. البنت الخبره، البنت الخبره ما عادتش البنت اللي لفه على الكازينوهات اللي كل يوم في حضن راجل شك. معلش الكلام يخجل عارفه، بس انت بس ما تعمليش فيها مكسوف. نفس الكلام واكتر بتتودودي عنه انت وصحباتك في الاوضه. صحباتك ذات نفسهم هما اللي بيقولوا عليكي من الخبره. البنت الخبره هي اللي تسمح لنفسها انها تقول لحد انها بتحبه. خبره في التعبير عن مشاعرها، خبره تفضح ما تسترش. استريني ياما، استريني ياما، ما عادش ليا في الدنيا غيرك وغير سترك. استر كيف بعد ما دلنا استشرفك في الوحي تهربي معاه وجاية تبرك يا عندك عادي؟ ربك هو اللي بيستر، أما أمك فما عادش حداك يا عندها ستر. يلا اللي بعده. الحلقة على البابور. ماشي يا يالا. أنا رايحة بيت أبويا. ماشي يا يالا. زمان انا دلوقتي هروح بعيد بعيد ومش راجعه لك. خلاص ما قلتش انا البنت ياه الساذجه ياه. ام 20 تفرح، ام 21 تزقطط، ام 22 تزغرط، ام 23 تحلم، ام 24 تحمل، ام 25 تهستك، ام 26 تربي، ام 27 تكبر، ام 28 ام 29 تصحى تفكر تهرب. خلاص ما عادتش تقيد صوابعها شمع الغيرها، احسن الشمع قرب يدوب. الحله الحلة على البابور. ماشي يا يالا. انا رايحه بعيد بعيد مش راجعه لك. الحلة على البابور. ماشي يا يالا. انا رايحه بعيد بعيد مش راجعه لك. ايه ده ايه ده ايه ده ايه القرف ده؟ تهربي ايه وتحلمي ايه وتبعدي عن جوزك ايه؟ قللت الادب منك ليها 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 ليه؟ ليه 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 تعيدي بالله من الشيطان الرجيم. تتدفي صدرك بقية الكرسي واقري سورة ياسين. معوذتين يحموكي. كل عوض برب الفلق، كل عوض برب الناس. قبل ما تنامي تفي على جنبك الشمال 3 مرات. تفي على الشيطان الوسخ. انت بس اصبري. ربنا شايفك. شايفني؟ أكيد شايف. الفاترينة شفافة. الفاترينة أصلا من غير إزاز. طبعا. ده ساعدك تشتغل. بس انا هجيب لك الشغل وبس. ماليش دعوه بقى تروحي متاخر، حد في الحته يشوفك، جوزك ولا ابوك يقول لك خدنا منها ايه الا السمعه. طب والفلوس والرزق وقعدتك في البيت وسهرك المتاخر والشاي والقهوه وعيالك وامك